الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام. هذا جدول أحببت مشاركته لعل أن يجعلنا الله تبارك وتعالى سببا لكل من يقبل على حفظ القرآن الكريم بفضل الله جل وعلا. وبداية عايز أقول لك أن ربنا سبحانه وتعالى قال: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ربنا سبحانه وتعالى يسر حفظ القرآن، يسر تلاوة القرآن سبحانه جل وعلا، يسر تدبر القرآن. فاللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. طيب لو انت كل يوم هتحفظ آية واحدة بس، ده حاجة صعبة عليك؟ مش صعب خالص انك انت كل يوم بعد اي صلاة من الصلوات تمسك كده المصحف وتجيب آية وتظل تردد في هذه الآية مثلا 33 مرة، مثلا ممكن على مسبحة، او ممكن مثلا تردد 50 70 حتى لو 100 مرة. حاجة صعبة عليك انك انت تردد آية واحدة من المصحف 100 مرة؟ والله ما هتاخد منك وقت كتير بفضل الله. لو انت داومت على كده بعد 17 سنة و7 شهور و9 أيام تكون خاتم للقرآن الكريم بفضل الله جل وعلا. طيب لو انت كل يوم هتحفظ آيتين يبقى هيكون بعد 8 سنين و9 أشهر و18 يوم. طيب 3 آيات 5 سنين 10 شهور و13 يوم. 4 آيات 4 سنين و4 شهور و24 يوم. طيب كل يوم 5 آيات، وهذا كان منهج بعض الصحابة رضي الله عنهم ان كل يوم يحفظ 5 آيات من المصحف. لو دومنا على كده هيكون بفضل الله عز وجل بعد 3 سنين بس، 3 سنين و6 شهور و7 أيام نختم القرآن بفضل الله جل وعلا. وخير الأعمال أدومه وإن قل. أهم شيء انك انت تداوم، ما تقولش انا هحفظ 5 آيات بس انت داوم بس على 5 آيات او دومي على ال5 آيات، ونشوف بفضل الله عز وجل بعد 3 سنين و6 شهور و7 أيام تختم القرآن بفضل الله جل وعلا. طيب لو انت او انت هنحفظ كل يوم 6 آيات يبقى 2 سنين و11 شهر و4 أيام. كل يوم 7 آيات يبقى 2 سنين 6 شهور 3 أيام. كل يوم 8 آيات يبقى 2 سنين وشهرين و12 يوم. كل يوم 9 آيات يبقى برضو بعد سنة واحدة بس و11 شهر و12 يوم. طيب الجدول ده مكتوب فيه يعني ايه طريقة؟ طبعا طريقة حفظ القرآن يا جماعة، في جماعة ناس بتحفظ بعدد الآيات، يقول أنا كل يوم مثلا هحفظ آيتين، كل يوم هحفظ 5 آيات مثلا. في البعض يقول لا أنا هحفظ بالوجه، مثلا نص وجه أو وجه أو وجهين. طيب لو انت كل يوم هتحفظ نص وجه، عندنا طبعا المصحف المدني ويسمى بمصحف الحفاظ، عدد سطوره 15 سطر، يبقى نص وجه 7 سطور ونص. ده مش حاجة صعبة خالص. يبقى لو كل يوم حفظت نص وجه بس من المصحف هتختم القرآن، وهتختم القرآن بعد 3 سنين و4 شهور و24 يوم بفضل الله جل وعلا. طيب هتزود شوية همتك أعلى، هتحفظ كل يوم وجه واحد بس من المصحف، تختم بعد قد ايه؟ بعد سنة و8 شهور و12 يوم. طيب همتك اعلى من كده والذاكرة بتاعتك ما شاء الله مساعداك في حفظ القرآن، كل يوم هتحفظ وجهان، يبقى في الحالة دي تختم القرآن بعد 10 شهور و6 أيام. يبقى شفتوا يا جماعة حفظ القرآن يعني سهل ان شاء الله ازاي؟ اهم شيء اننا نتحرك ونبدأ ان شاء الله نطبق. لو انت همتك عالية يلا ابدأ اشتغل كده وكل يوم احفظ وجهان. وبالمناسبة الوجهان يعادل ربع حزب من القرآن الكريم. الربع غالبا بيكون يعني في 4 بتكون صغيرة وجه ونص، وفي 4 بتكون وجهان، لكن في المتوسط بيكون وجهان. لو انت همتك عالية او همتك عالية نبدأ كده نشتغل ونحفظ كل يوم ثمن او او وجهان من المصحف. طيب انت شايف الذاكرة بتاعتك ضعيفة، قلل في المقدار وجه واحد او نص وجه، او ممكن بنظام الايات زي ما احنا اتكلمنا كده آية واحدة 5 آيات وهكذا. نسأل الله تبارك وتعالى ان يجعلنا من اهل القرآن العالمين به العاملين به الداعين اليه. اللهم امين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا العمل المبارك صدقة جارية لي ولكل من يساعد في نشر هذا الجدول المبارك ان شاء الله جل وعلا. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.